Bonjour, ça va tout le monde? J'espère que tout le monde va bien. Alors, pour aujourd'hui, c'est des glaces à la sorbetière, vraiment facile. وكاين حاجة اللي ما عندهاش لا sorbetière تقدر ديرهم بلا même recette mais à chaque 15 minutes تخلطهم à chaque 15 minutes تخلطهم حتى اللي يجمدوا. سينون اللي عندها لا سوربتيير باردون تبلاصيها وتخليها هي اللي تخدم. كاس كيل فو نديرو 6 جون دوف، 6 صفار البيض. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? نزيدو معاهم 100 غرام دو سكر، نخلطو مليح حتى اللي تضاعف لنا الكميه وتولي كلير. فوالا شوفوا كيفاش تولي. نخلطو غير بان فوي. الحليب درته افون ما ندير هاد لي جون دوف مع السكر. درت 1 لتر باردون 500 مليلتر دو لي، نص يطرو حليب مع اون مع اون كويير دو فاني بودر. ابري زدت ان ساشي دو فاني سكر فاني ودرتهم حتى اللي غلا نورمال، حتى اللي غلا وخرته على جهه قد ما تفا شويه، قد ما راحت له هذاك الحمام بزاف باش ما يخسرناش البيض. ودرته غير بشويه كيما راكم تشوفوا، غير بشويه مع البيض والسكر. ابري كي نكمل كاع الحليب تاعي عاود رجعته في الكسرونه ودرته فوق النار وما نخلوهش حتى يولي يغلي. خليته حتى تولي المغرف تتغلف، تتغلف بالليكيد حتى المغرف صاي تولي قاع تتغلف بالليكيد. تعرفوا بلي سي بون ياك هو ما يتقالش، ماشي هذه ماشي بيشاميل مي تولي لا تيكستور تاعها شويه ثقيله. كي ديري المغرف تتغلف. فوالا درك نرجعها في الكسرونه ونديرها فوق النار. ما منسيو النار، ما نزيدولهاش بزاف، ما نديروهاش فورت، نديروها موين. فوالا ومع التحريك بيان سور حتى اللي نتحصلوا على لا تيكستور اللي نسحقوها. اي فوالا شوفوا كيفاش لا تيكستور. هذه هي لا تيكستور اللي نسحقها. درك نخليه على جهه
حتى اللي تولي لا تمبيراتور كيما تمبيراتور هاوده. درك واش ندير انا؟ بروبليم كو جي با لا كريم فريش باش نطلعها. شا درت هذه فونديليز راكم كاع تعرفوها، ودرت معاها لا شانتي. بون ما نجمش نقول لكم لا شانتي. درت واحد الكاس تاع فونديليس تاع الكريم ليكيد، وليت نزيد في لا كريم في لا بودر شانتيي حتى اللي تحصلت على القوام ثقيل. كي تحصلت على القوام ثقيل بون هنايا راني ندير في اللوز، درته في الفوغ شويه حمار، ابخي خليته شويه برد وطحنته. زدته اللي يبغي، هذه حاجه اضافيه، اللي يبغي زيده في لي كلاص. فوالا طحنته هكا بودغ ودرته. فوالا زدت هذاك اللوز تاعي، ودرك نخلط لو ميلونج هذا مع لا كريم شانتيي تاعي، مع لا كريم فريش تاعي باردون. هادو هما لي كلاص تاعنا. ابخي نفرغوهم في لي بول تاع سوربوتيير. اي فوالا. وهادو لي بول تاع السوربوتيير تاعنا ديجا كنت دايرتهم في الكونجيلاتور قد ما بردوا باش يشدوا البرود هذاك. ودرت لا كريم تاعنا. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on. اي فوالا نبلعها. هذه سوربوتيير قديمه اونسيان موديل تاع ماما قبل ما نزيد انا راهي عندها. فوالا ودرتها في الكونجيلاتور وبلاسيت، درت غالونج ودرتها او مارش. هنا خليت لكم لو سون اكسبري. ومن من نخربوش فيها حتى اللي هي تكمل لوجيكمون. كي يقساح تحبس وحدها. فوالا هذه لونسيان موديل. اللي عنده نوفو موديل بيان سور عمليه واحده اخرى، واللي ما عندهش قلت لكم شاك ان كاردور يحرك يخلط لا كريم حتى يتحصل على لا تيكستور اللي حتى تيبس وتولي تيكستور غلاس. هذه هي الوصفه تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. الى عجبتكم ما تنسوش ديروا جيم وديروا ابوني، والى فيديو اخر وصفه اخرى ان شاء الله. الى اللقاء، باي باي.